انا قلت لمحمد بس انت بتتصل بيك ومي اخته اللي هتكلمه. خليكم معانا يا جماعه. محمد بس انت بتتصل بيك. ماما انت هتهزر. اهزر ايه؟ بس انت بتتصل بيك عشان انت ما رحتش الدرس والتليفون اهو. وانت عامل عليا حوار. عامل عليك حوار ايه؟ التليفون اهو شوف اهو. ازيك يا بسنت؟ الحمد لله. هي عرفت رقمك منين؟ انت عرفت رقمي منين؟ انت عرفت رقمي منين؟ من عند صاحبي؟ بسنت بس كنت تعبان. انت عرفت رقمي منين؟ من عند صاحبي؟ ماشي. بس كنت تعبان. الله يسلمك. بتحبك، بتطمن عليك ايه؟ شكلها بتحبك. نعم يا بسنت. بتقول لك عاطف ايه؟ اللي بس ياسين يجيب شيبسيات وشوكولاتات وانا مش بجيب لها. ده ياسين ده عنده امراض كتير. كل الاعراض بتاعت الامراض. ده ياسين ده هيلطشك اول ما انت تتجوزيه. ده ياسين هيلطشك. ده عنده كل الامراض. ياسين هيلطشك. انا هديك فلوس كتير تجيب لها حاجات كتير. هي بتقول لك ايه؟ تقول لي ما هو بيجيب لي حاجات كتير. انا هديك فلوس كتير تجيب لها حاجات كتير. ده انا اللي هجيب لك حاجات كتير. ياسين هيعديها. ياسين هيعديكي. بابا دي مي اختي يا بابا. مي اختك ايه؟ مش عماله تضحك عليك اهي يا بسنت وتقول لك ياسين بتجيب لك. مي اختي. ودي مي اختي. مي اختك انت عرفك ان مي اختك نايمه. وقسما بالله يا بابا لخلي مي ايامنا كلها مرارة يا بابا. هتخلي مين